هادو كما تتشوفوا، هادو درت مجهودي كامل باش نجمعهم. الوالدة دابا عندها غرامه، شدوها على شي فيديوهات، كانت تدير شي فيديوهات لان باش تصرف علينا وما تتشد والو. المشكل من دوك الفيديوهات دابا غادي نضطر نخلص 5000 درهم. داكشي ديالي كله ضاع. ما خلصتها. هادو انتم عارفين الام ديالي ما بحالهاش، فهمتي؟ زعما ربما شحال هادي كنت دير شي فيديوهات على ودنا حنايا باش ناكلو ونشربو، فهمتي؟ دابا ضربت تماره باش نجمع هاد 5000 درهم. عام وانا نحاول نجمع، عام تنتسخر على شحال من وحده تردك، شحال من وحده تحشي لك الهضرة و les commentaires وشحال من حاجه، وصابر تكرفس، نقول ماشي مشكل ماشي مشكل، هكا تعطيهم باردة، فهمتي؟ علاش زعما شنو درت في حياتي؟ شنو درت؟ تنتقاتل على راسي، تنحاول ندير شي حاجه، نحاول حارب راسي بشحال من حاجه. كنت نجمع الفلوس باش ندير مشروع، باش نجيب البيجامات للبنات باش نعاود فيهم البيع. شحال باغي نديرها وما عايش، ما شفت في الحياة، ما درت حتى حاجه، ما درت، ما قرايه ما خلاوني نقرا، ما خلاوني ندير حتى شي حاجة في حياتي. عينا صافي، تنخدموا على راسنا، تنخدموا على راسنا. صح عيت اصاحبي، عيت عيت التكرفيس اصاحبي ديال بصح. هاد الاخر هذا عندكم التكرفيس ديال بصح. نعم هذا ديال مو ما عرفتش فين تيفكر، عرفت فين تيفكر فين.